way, inshallah, Islam. We are happy. All this hour we are proud. Inshallah ta'ala. We feel today we have to be proud, inshallah, in our religion. We say, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. I witness no God but Allah and Muhammadan messenger of Allah. بارك الله فيكم. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. تكبير. ما شاء الله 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 ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. اللهم ثبت على الإيمان يا ربي. آمين. اللهم ثبت على الإيمان يا ربي. اللهم ثبت على الإسلام يا رب العالمين. اللهم انصر على شريعة لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم اجعله يا رب العالمين ثابتا دائما إلى سبحانه وتعالى. صلى الله عليه وسلم. Welcome brother. Welcome brother. We are very happy.